عليكم، مرحبا بكم صحابي العزاز. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، تكونوا كتشوفوا هذا الفيديو وانتم في صحه جيده. مرحبا بكم في قناه هذه هي حنان واللي هي انا. الوجهه ديالنا ديال اليوم كيف ما شفتوا كتكون هي باغي. نقزت حتى عييت وهاد المره جبتها ربحه في باغي، مدينه غنيه عن التعريف، مدينه سياحيه بامتياز اللي كيتمنى الكل انه يزورها. المهم كنتمنى انكم تدوزوا اوقات زوينه معنا وتكتشفوا معنا نتوما شي بلايص اللي ما عمركم ما شفتوهم. اذا الا كنتوا واجدين ماشي واجعين، الا كنتوا واجدين ديروا واحد البوست بلو واشتركوا في القناه ان شاء الله باش تستمتعوا بكل لحظه كدوزوها معنا، ويوصلكم اي جديد ان شاء الله نزل على القناه. بلا مشات لي الهضره. المهم ديروا داك الجرس وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. هاد الهضره كلها كيقولوها الناس، ولكن انا علاش انا ما كتحفظليش؟ انا علاش بلا ما تنساو العزاز ايضا تمشيو تضربوا شي دويره في الانستغرام او الانستحرام اللي ماشي هو حرام اللي هو حلال. المهم تمشيو تضربوا دويره تما وديروا لي ابوني تما. علاش انا نقول لكم علاش؟ باش فريمون نشارككم كل لحظه، حيت كندوز 24 ساعه على 24 ساعه في الانستغرام، والا جاب الله ونقصت شي تنقيزه تكونوا معايا مباشره معكم. يعني لا سافرت ولا كليت ولا زرت ولا طيبت غتكونوا حاضرين. يلا اش كتسناو؟ سيروا ليه وفولو مي ان انستغرام. واول حاجه بلا شك انكم كتمشيو لباريس. شنو هي لا تور ايفيل. يعني باريس هي لا تور ايفيل ولا تور ايفيل هي باريس. اول حاجه كتمشي لباريس باش تشوفها هي هاد المعلمه التاريخيه العريقه اللي اي واحد كيجي لهاد البلاد هادي ضروري انه خصو يشوفها. فريمون كتلتف وكتلفت النظر بزاف. استسمح ولكن ما غنمسح حتى حاجه. نتوما عزاز وانتوما صحاب وانتوما خوت. هاد لا تور ايفيل فيها 3 ديال الطوابق، الاول والثاني والثالث، وكل طابق كتخلص واحد الثمن باش تطلع له. يعني كاين السفلي والوسطاني والسطح. المهم هذا هو السطح. شوفوا المنظر اصحابي كيفاش داير. يعني واحد المنظر خيالي بزاف اللي كيخليك انك تشوف المدينه كلها من زاويه واحده. فريمون منظر رائع بزاف. يعني كنتمنى انكم تكونوا كتشوفوه معايا وانتم فرحانين. وكنحييو ايضا الشيفور اللي كيطلعنا حتى لو سومي ديال لا تور ايفيل. بالنسبه للناس اللي كيطلعوا غير الثاني فهما كيحبسوهم كيقول لهم يلا سيروا بحالاتكم، واللي غيكملوا حتى للسطح كيخليهم كيرافقهم طيله المده الى انهم يوصلوا للسطح. ولا صحاب طلعنا لا تور ايفيل، طلعنا حتى القمه ديال لا تور ايفيل. شي حاجه واعره وما تقدروش تخيلوا المنظر اللي كيبان من هنا. خيالي وزوين بزاف. قربوا تشوفوا بعويناتكم حسن. دونك هنايا صحابي لا تقدروا تشوفوا كاينين بزاف البنايات اللي مختلفين على الاخرين. يعني كاينين شي بنايات كبار وبالحجم ديالهم ومديكورين وداكشي، ولكن انا ما نقدرش نقول لكم كل حاجه شنو هي حيت كوني الاول مره كنزور هاد البلاد هادي. دونك خليكم على فا عاوتاني نقولها لكم باش سيمي يشرح لكم كل بلاصه وشنو سميتها، حيت هو راه ديجا جا لباري. سيمي بقى جيتي بلا بيا واخا فيك واخا. Paris, la sommet de la tour Eiffel. Le sommet. عندك الطيح. Paris, je t'aime. نارينا حشمت السيمي مزيانه. السومي ديال لا تور ايفيل صغير، مساحه صغيره وتالمو هي صغيره فيها الناس بزاف. دونك كاين الاكتظاظ، كاين الازدحام، كاين كلشي. وانا هي هادي ما نقدرش نسكت. انا هي هادي وهذه هي حنان. دابا خليونا غير نشرح لكم اصحاب شنو كتعني باريس. جينا ياك جينا على باش يشوفوا الناس. جينا اجي نشرح لكم شنو هي باريس.
Paris. شنو هي باري نبداو بي Paris. بي ça veut dire كتعني Patata. باتاتا Patata. بيوري Patata purée. اه ça veut dire quoi Ça veut dire ananas. يا ناري شنو اخر Je me rends ار R. ار Ça veut dire ça veut dire quoi Rachid Chaud. راشد شنو ربخه Rgada. رقدة علاش عاود دق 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 عاود دق خمسة دق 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 اي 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 I اي comme كوم Istanbul. اش جبنا اسطنبول هذا راه باريس Ismaël, ton cousin. اي اي اطلع نلقى شو اسميه اي Église, il a dit église. C'est pas mal ça. ça veut dire attends اي ادوار Edouard. Ça veut rien dire. je trouve pas Mais non, c'est église. C'est avec un E. Église, c'est avec un E. ما نبقاش تلقى لي I quoi اي I اه I j'ai mal au bras. اي I j'ai mal au bras. اي رجلي اي رجلي alors بقات اس S. hop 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 Ah, ça ça. qu'est-ce que tu fais S comme comme Superman. سوبالا Soupala. صدق الكاغد واش كاين S comme Soudania. السودانية اه إيه. اس حرور. حرور ديال الصحراوة. S comme Samo. S كوم سيمي اس mais- كوم Ah, vous l'avez trouvé avant, j'espère. Hein. وفي الداخل ديال هاد لا تور ايفيل اصحابي كاينين بزاف ديال المحلات اللي كيبيعوا هادشي ديال الديكورات وديال الحوايج اللي بغيتو تديوهم معاكم تذكار لي بوني الكاسكيت اي حاجه المهم كيديروا عليها الديكور ديال لا تور ايفيل ولا شي حاجه بحال هكذا وكيبقاو يبيعوا للناس السياح كيعجبهم بزاف بزاف. اما هاد البلاصه هادي فكيكون بحال واحد الكولوار وكيكون القصه ديال لا تور ايفيل كيفاش تكونات يعني شكون اللي بناها وفوقاش اين سنه وكيدير لك ايضا الصور لبعض العمال اللي كانوا كيعملوا شحال هادي فيها فاش كانوا يلا عاد كيدقوا الحديد مع الحديد. المهم انتم كتشوفوا بعيناتكم راه كلشي واضح الصحاب. باريس عاصمة فرنسا أكبر المدن من حيث السكان واللي كتعتبر مصدر قوة اقتصاديا تجاريا فنا وثقافة وهذا الشيء اللي كيجعلها تعكس القوة ديالها بزاف ديال المجالات من أهمها السياسة والعلوم الأزياء والفنون وكيخليها من أبرز المدن الرئيسية في العالم كتواجد بها أرقى المدارس والجامعات الفرنسية وأيضا أكبر مقرات للصحف بالإضافة إلى أنها كتستقبل أمهر الطهاة والطباخين في العالم والفضل ديال هادشي كله كيرجع للسي غوستاف ايفيل. اودي الله يعطيك الصحه خليتي وبو عرفتي شنو خليتي اودي كي جيتكم صحفيه 100% ياك قولوا لي في الكومونتير صرعتها ولا لا. Sur
sur la cathédrale سالينا من لا طور ايفل et c'est là وطلعنا qu'avait بالباطو été الباطو اللي كيدير été refait la فيزيت flèche او اللي كيحاول يوريك que Lombard كاع المعالم اللي كاينين في باغي كيوريك كاع كل بلاصه والقصه ديالها والاثر اللي خلات في فرنسا avec la charpente هاد السيده عندها الميكرو كتبقى تشرح كل حاجه تقول لك لا طور ايفل العام فوقاش تبنات كل حاجه بالسنوات ديالها والتواريخ ديالها أقصى درجة يمكن تصوروا واعرة لحظة واعرة بغيتها لكم بما انني اصحابي عاودت لكم على بزاف د الحوايج اللي زوينين في باغي خليني نقول لكم انها راه فيها حوايج خايبين ضروري من هذه القضيه هذه. مثلا كاينين بحال هاد الناس هادو اللي كترزقوا الله كيغنيو ما غنقولوا عليهم والو كتعطيهم صريف، ولكن كاينه واحد الحاجه اللي سميتها واحد القاعده معروفه في باغي سميتها بيك بوكيت اللي كتعني الشفره. حظي جيوبك اين فوا طلع الترام حظي جيوبك او المترو حظي جيوبك. اصلا لو شوفور راه كيقولها في الميكرو دونك حظي وحظيو والحظي الله. ومن بين الاشياء اللي زوينين هنايا في هذا البلد هذا هما الحدائق اولا الجرادي اللي كيكونوا مهليين فيهم بزاف وكيكونوا واعرين في الشوفه وزوينين زعما متهليين فيهم بزاف كيستاهلوا انكم ايضا تمشيو تزوروهم. ولكن مع الاسف لان الوقت يدوز دغيا لان الوقت كيطير فريمون باش كتحط فوا كتحط رجلك في باغي فكاين غير جري الوقت كيدوز دغيا وما كتقدرش انك تشوف كل شيء في خطره واحده. يعني باغي الا بغيتي تمشي لها فريمون خصك سيمانه ولا جوج سيمانات مجبدين. يلا عاد الا بغيتي تشوفها كامله. بلا ما ننسى انني نذكر لكم اصحابي هذا المتحف الشهير والمشهور اللي غني على التعريف لو ميزي دو لوفر اللي كاع السياح ديال انحاء العالم كيجيو يشوفوه وكينبهروا بهذه الاصاله ديالو هذا التاريخ اللي عنده. هو كيتعتبر متحف كبير للطابلويات مشهورين الرسام معروفين من ضمنهم لا موناليزا اللي كيعرفوها وراه هي غنيه على التعريف بيان سور. ان شاء الله في مره قادمه نتمنى اننا نشارككم الوجهه ديالو. Derrière moi, Sam. Reste derrière moi. صحابي العزاز هنا كتكون سالات الجوله ديالنا في باغي وكيكون سالا ايضا اخفك كيكون سالا ايضا الفلوق ديالنا. نتمنى انكم تكونوا استمتعتوا بزاف معنا. باغي اولا باريس مدينه غنيه عن التعريف ما تحتاجش تجي حنا نتوريكم باغي دونك نتمنى انكم تكونوا قضيتوا وقت زوينه معنا. شفنا لا طور ايفل شفنا هاد البلاصه اللي سميتها لا ديفونس شنو شفنا اخرى سيسي شفنا لي شانزليزيه لارك دو تريومف وي بزاف د الحوايج اللي غيتشافوا هنايا في باغي. يعني فريمون مدينه كبيره ما تقداش 3 ايام وقيلا غتقدا اكثر
ولكن ولا فيو لو ماكسيموم شفنا اللي قدرنا عليه. دونك هاد الايام هذه اللي دوزنا انا كتعتبر من احلى الايام في الصراحه، زوينه بزاف، مدينه يعني كتستحق انك تزورها. دونك هاد الوقيته فاش جينا حنايا لقينا شويه الدنيا مرخوفه، سيري بحالك شويه الدنيا مرخوفه، ما فيهاش البشر بزاف. نورمالمون باغي في الاوقات العاديه ولا اوقات راس العام ولا لا فان داني كتكون عامره، مي دابا حيت كاين كورونا جرات على يماهم كاملين ومازال عامره واخا هكاك. ولكن سي اوبليجي فيما مشيتي فيما دخلتي خصك يكون عندك الماسك، ديزانفيكتي لي مان. المهم كيديروا الوقايه، كيديروا اللي عليهم. ولكن واخا هكاك ما منعناش هادشي اننا نفيزيتي ونتسارى وندخلوا ونخرجوا. غير هو بغينا خلينا نقول لكم 3 الحوايج اللي مزيانين في باغي و3 الحوايج اللي ما مزيانينش. نبداو ب3 الحوايج. Je sais pas, mais avant ça, n'oubliez pas de mettre avec le pouce bleu. Vous le voyez, elle est là. Il est là-bas, non? Il est là-bas. Là-bas? Ouais, il est là-bas. Ah ouais. On passera le voir plus tard. Et oui, 3 choses qui sont bien. Bah, moi, c'est une ville que j'aime beaucoup. Peut-être pas pour y vivre, peut-être pas pour même pour travailler, c'est compliqué parce qu'on passe vraiment énormément de temps. Ne serait-ce que là, on a passé 1 heure dans les transports en commun pour venir au cœur de Paris. Imagine, tu passes 1 heure aller, 1 heure retour. Ça, c'est le minimum. Hein. C'est quand tu habites dans la couronne proche. Alors que si tu habites vraiment vers les extérieurs, dans les banlieues, tu passes énormément de temps dans les transports. Donc à visiter, c'est bien. Y vivre, pas vivre, ouais. Peut-être ça peut être très compliqué. Quoi. Non, la voiture oublie. Hein. La voiture, non, c'est le métro, le RER, le train. Parce que la voiture, c'est pire encore. Voilà. أول حاجة صحابي إلا بغيتو تجيو لباريس، هي ديجا باريس ماشي شي مدينة قريبة، بعيدة. دونك أول حاجة اللي تقدروا ديروها هو تنساو الطوموبيل، ما تاخذوش الطوموبيل فاش تكونوا غاديين، خذوا التران وسير على الله. ومن بعد حيت توصلوا لها كاينين لي مويان دو ترونسبور، كاين الترام، كاين لو مترو، كاين لو بوس. يعني الطوموبيل غتجيكم صعيبه باش تنقلوا من بلاصه لبلاصه الاخرى، حيت بزاف ديال البشر هكاك البشر. دونك الحاجه الثانيه c'est que si vous visitez les monuments, notamment la tour Eiffel, كيقولوكم تاخذ تيكي دونتري وتبقى تطلع وتهبط وتطلع وتهبط. C'est vrai et c'est faux. Pourquoi c'est vrai? Oui, quand tu es entre le premier et le deuxième au premier, oui, ça va. Mais si tu payes le sommet, reste au sommet. مزيان حتى تسالي بداه العنوم مزيان داك السومي عاد هبط. هاد الحلف ديما تبعنا. Parce que tout simplement, si tu redescends au deuxième niveau, là le premier, le sommet, terminé. Ça. Le sommet, c'est une fois. Alors, mais ça, ils ne le disent pas. كيقولوها ما كيقولوهاش. فاش حنا قطعنا التيكي باش نطلعوا، حيت باري كاين اللي حسب لهم كيطلعوا لا طور ايفل فابوره، ماشي بفابوره، كلشي بالفلوس. الا بغيتي طلع فابور طلع بالدرج هذا ولا طلع في هذا التواليت سي بيان. كلشي بالخلاص هنايا كلشي. المهم باش تطلعوا لباري غير وجدوا صريف صحيح معاكم، ماشي فابور. كاين الطبق الاول والطبق الثاني ولا سومي هي القمه ديالها. دونك الطبق الاول بالثمن وانت طالع والثمن كيزيد. ولكن كيدير واحد الحاجه، كيقول لك الا قطعتي التيكي ديال باش تطلع حتى الفوق غتقدر تطلع بها وتهبط تطلع وتهبط، ولكن ما كيفرزوش مزيان الهضره، ما كيفسرولكش، ما كيعطيوكش لي ديتاي. ولكن هذه حاجه غلطه بزاف، يعني خصكم تركزوا معها. الا قطعتوا البيي باش طلعوا حتى القمه ديال لا طور ايفل، راه غتطلعوا غير اون فوا، طلعوا مره واحده ما تعاودوش تهبطوا. دونك الا قطعتوا فوق الفوق بقاو الفوق، ما تهبطوش لتحت، ما عندكم ديروا لتحت، ما كاينين لتحت. المهم بالنسبه للطبق الثاني تقدروا تطلعوا من الاول للثاني، تطلعوا تهبطوا حتى تشبعوا، حتى يعيو لكم رجيلاتكم. كاين لاسانسور en tout cas. Troisième point, on a vu les transports, on a vu la visite des monuments. Troisième point, c'est là une petite coupure parce qu'on a perdu. Justement, je voulais parler de ça. Vous avez des enfants, vous voulez visiter, prendre votre temps pour visiter. Les grands-parents, ils servent à ça. Non, mais sérieux, tu peux pas. Tu peux pas visiter Paris avec les enfants. J'ai faim, j'ai soif, j'ai envie de. Oh. Toilette. Ah non. Alors, ça fait reste là, on va aller tout à l'heure. Enfants, c'est Nirma, c'est bon, on les aime, hein, c'est bon. Mais voilà, il y a des choses pour tout. Et donc, si tu veux faire de la visite tranquille,
fais les garder, tout simplement. Voilà, tu les retrouves après, tu leur fais un gros câlin et tu leur apportes un gros cadeau parisien. ابخي هما عندهم عاوتاني فين غيتسالى تقدر ديهم لديسني داكشي اللي كيانتيريسيهم داكشي الملاهي لعبه الملاهي ولا لي جو ولا اما هنايا ميم لو زو زو حديقه الحيوان اما هنايا مساكن غير كيملوا يا ترو دو مارش او لا مارش سبور ما كيعياو انا براسي عييت مي الحمد لله دوزنا احسن الاوقات كنتمنى فريمون ان شاء الله نعاودوها. Oui, en période de fin d'année. Ah oui, si vous voulez une meilleure période, venez avec les vacances de Noël. تشوفوا هذوك الدواء وهذوك الديكورات ديالها راه عامري عاوتاني ماشي العيد ديالنا وداك الشيء vraiment Noël ça nous intéresse pas, c'est pas une fête qu'on fête, on le fête pas de toute façon. هي كنبروفيتيو من داك المناظر. Niveau de décoration, il faut reconnaître, c'est super décoré, c'est joli, il y a des belles lumières. Je trouve que c'est beaucoup mieux avec la période de fin d'année pour visiter. وديما كنقول لسيمي وكان كنتمنى ان كاع حتى حنا المغاربه والعرب وكلشي نحتفلوا بالاعياد ديالنا كيف ما كيديروا هما. علاش لا شنو ناقصنا زعما عليهم؟ نقدروا حتى حنا نحتفلوا انوتر فاسون بالطريقه ديالنا ونفرحوا بالاعياد ديالنا، ولكن نتمنى هادشي يكون في المستقبل. لما لا؟ ولكن انا ديما انا صداتهم مي جو سي با قاعده هي قاعده. الناس كينقصوا الصوت كيزيدوا الصوت كيزيدوا الصوت اللي سمعني يقول شي مراكشي هادي. المهم الوغ c'est tout pour le moment. هادشي اللي كاين. Bon, il reste d'autres choses à venir. N'oubliez pas de liker, partager, de commenter. كلشي هنايا صبر السيمي. لايكي ابوني اي بارطاجي فوالا هايدا ليا. المهم كاينين الناس بزاف اللي متابعيني من الانستغرام، كنبغي نقول لكم كوكو، شكرا بزاف على تتبعكم ليا. اللي مازال ما عرفش الانستغرام ديالي غيلقاه فين؟ انا هاد المره في الجهه ديالي، هاد المره كاين هنا تابونو تما باش نشارككم لي جوغ ديالي، النهارات ديالي كيفاش كيدوزو، الشهيوات اللي كنبريباري اللي كيمشيو هنايا. كنتمنى لكم تكونوا دوزتوا نهار زوين معنا، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد على قناه هديه حنان. تبقاو على خير والسلام عليكم. Ciao.